اقعدي وتكلمي وفضفضي لي. ياه، ما انت ياما زمان كنت بتجيلي وتفضفضي لي، ولا نسيتي؟ ايه، مين مزعلك؟ هو اللي يعرفكوا يعرف حاجة في حياته غير الهم والزعل؟ ده أنا عشت طول عمري خدامة تحت رجل نصار، ساكتة وراضية، وياريته عجب. ويوم ما طلقني جيت لك جري واستنجدت بيك وقلت لي هرجعهولك، ما حصلش. ما عرفتش، وفاكر كويس قوي اني قلت لك ساعتها اني ما حاولت معاه، كلمته كتير وهو ما رضاش، ما كانش رايدك يا بنتي، وكل شيء اسمه نصيب يا عيشه، والحاجات دي عمرها ما بتتاخد غصب. ايه فيك؟ ايه انت جايه في ايه يا عيشه؟ جاي اعزمك على فرحي. اها، طيب، امال ايه؟ مبروك يا دراي، الف مبروك، ربنا يتم لك بخير يا بنتي. على مين ان شاء الله؟ عيسى باشا الوزان. مين؟ عيسى، عيسى الوزان يا عيسى. وماله؟ مبروك يا حبيبتي، بس معلش، ما انت عارفاني انا ماليش في الافراح وهوستها ودوشتها، يعني مش حاضر اجي. ازاي؟ ده انا حتى سمعت انك رقصت في فرح حنة على نصار. دي الحته كلها ملهاش سيره غير اللي انت عملته في الفرح. هو في ايه يا عيش؟ لا بجد، في ايه يا بنتي؟ مالك؟ ساعة ما جيتي دخلت عليا دخلة مش مظبوطة وبتقولي كلام مش مظبوط. ايه؟ أنا حر أعمل اللي أنا عايزه. أنت حاطة نصار فوق دماغك ليه؟ مالك؟ مالك بنصار؟ عندك حق، أنت صح، ما ينفعش حد يعمل راسه براس ابنك. ايه يا خميس يا فتيح؟ كنت فاكرني عايشة العمر ده كله معرفش ان نصار ابنك؟ ده انت تبقى راجل طيب وعلى نيتك قوي. انا عارفة كل حاجة، ومن قبل حتى ما اتجوز نصار، وسكت العمر ده كله عشان ما هدش الدنيا على دماغكم، عشان ما وجعش قلب نصار، عشان ما وجعش حد فيكم. لكن انتوا كان بيهون عليكم وجعي طول الوقت. عارف يا خميس، قعدت ادور ايه اكتر حاجه ممكن تحرق قلب نصار، ما لقيتش اغلى منك. ده دين في رقبتك ولازم تسده. اتوجع اتوجع عشان تحس باللي عملته فيا انت وابنك. مش هتوحشني ولا هترحم عليك عشان ما شفتش منكم اي رحمه. يعني أنا طلعت من الكرجية، ليه خبيت عني كل ده؟ ليه حرمتني منك؟ مالك؟ فيك إيه؟ زمان
وانت عيل صغير نوي كنت باخدك ماشي على البحر ايدك في ايدي فجأة كده فردت ايدك من ايدي اختفيت قلبت عليك الدنيا زي المجنون لحد ما لقيتك اول ما شفتك شتمتك وضربتك بالقلم على وشك قلت لك اوعى تبعد عني تاني اوعى تبعد عني تاني قلت لي حاضر يا ماما قلت لي حاضر يا ماما انت عملت كده؟ كان نفسي كان نفسي اعمل كده نفسي اعمل لك حاجات كتير كان نفسي ابعدك عن صوت روح وخدر والوزن والدخخني كان نفسي أخلي السلام يا ابن ظهري السلام يا ابني لا ما تقوليش مع السلام ده انا ولا حياتي اشبع منك انت جاي دلوقتي السن وتمشي لا لا طب اقول لك ايه اقول لك مع السلامه يا راجل عجوز ولا مع السلامه يا عم خميس ولا مع السلامه يا عم اه يا عم يا الله